كشف الدين قبل ظهور القائم جل جلاله، قبل ظهور مولاي محمد بن الحسن. أدعوكم إلى علي بأمر منه. المعلوم أن جبرائيل صيحته في شهر رمضان، وتعلمون يا أخواني أن شهر رمضان هو شهر الصيام، شهر الصمت، فينطق في وقت الصمت حتى يتحدث بذلك النطق النساء في حضورهن، كما جاء عن مولاي الباقر: وعلامة ذلك أن ينادي باسم القائم واسم أبيه حتى تسمع العذراء في خدرها فتحرض أباها وأخاها على الخروج. من عندنا العذراء في الباطن؟ التلاميذ يحرضون الأب والأخ على الخروج، المشايخ أن يدعون التقية، أن يتركون التقية، وهذا ما يفعله كثير من إخواننا المؤمنين الذين نحن على دراية بعملهم وحركتهم في بلاد الشام، في الساحل بالخصوص. سيحرض الشيخ على رفع التقية وإلى آخره. طيب، جاء في كتب الظاهر: قد سبق ظهور المهدي. هذا الحديث عن مولاي جعفر، عن مولاي أمير المؤمنين جل جلاله، يقول: قد سبق ظهور المهدي على الأفواه برجال علم يعلمون الناس ما لم يعلموا، يظهرون خبئ العلامات لمن جهلوا، يقيم الله بهم الحجة على من قرأوا، وكان لهم آذان تسمع وما سمعوا، إلى آخر الحديث. يعني هناك رجال يخرجون يظهرون قبل ظهور المولى جل جلاله، يتكلمون بعلامات الظهور وإلى آخره. لا يوجد علامة ظهور قوية كهذا الأمر. تكلمت فيما سبق أن بشار الشعيري وأصحابه قالوا له: هذا ليس أوانه، الكشف له علاقة بالظهور، له علاقة بالفرج. وتكلم المولى الصادق جل علاه مع أبي جعفر الأحول وقال له: أذعتم السر فأجل الله ذلك 3. فالكشف له علاقة بالفرج. وقال أمير المؤمنين جل علاه، هذا في كتاب الفحص، بغض النظر الآن منحول غير منحول، فيه الروايات هذه موجودة وأنتم تعلمونها حقا ويقينا: رجال لديكم كنوزهم مدخورة مدفونة عندكم، يكشف الله بها الدين ككشف أحدكم رأس قدره، يلوذون كالجراد فيهلكون جبابرة البلاد. هؤلاء رجال لديكم كنوزهم. ثم يقول جل علاه: الله كنوز، وأي كنوز؟ والله ما هي كنوز، والله كنوز وأي كنوز، والله ما هي كنوز ذهب ولا فضة، ولكن رجال تزدريهم العين وتهابهم القلوب، ما يأخذهم الله في لومة لائم، يبيدون أعداءه ويكرم أولياءه، ويحيوا سنة القائم بنشر الذكر وإظهار الأمر. يحيون سنة القائم بنشر الذكر وإظهار الأمر. وإن الرجل منهم لأقوم بحق أخيه من الرجل منكم بحق والديه، لهم أفعال نفيسة فعلوا بها. طبعا هذا الحديثين ما قبلت أن أحد من الإخوان ينشر هذا الحديثين على مدار 2 سنين، لأن كنت محضرها إلى هذه الأيام. وارتباط هذه الأحاديث بالظاهر يعطينا حقيقة جميلة جدا. الشيعة المقصرة عندهم حيرة في أمر رجال الطالقان، كنوز الطالقان. هؤلاء عند الشيعة كنوز الطالقان، رجال الطالقان يقاتلون ويبيدون ولا يبقون وتر لآل محمد قبل قيام القائم إلا قتلوه. طيب، ما إذا أخذنا رجال الطالقان أنه كلامه جل وعلا عنهم في السلاح الحربي، حينها تضيع الحكمة من الظهور. لا سلاح حربي ولا شيء. يعني الآن إحنا اليوم لو جينا ونظرنا إلى الشيعة، هم الشيعة يتقهقرون في الشرق الأوسط، يرجعون إلى القهقرة، وإن رجعوا إلى القهقرة لا توجد قوة في هذه الأرض تستطيع أن تبيد الشيعة أو تحيد الشيعة أو
يعني نستطيع أن نقول تكسر ظهرهم أبدا، مستحيل. لو اجتمع الإنس والجن وجاء بلقى وجاء برصة، هذا وعد الله، لن يستطيع أحد إليهم بقوة إلا مولاي محمد بن الحسن، لأنهم هم الذين سوف يعلون في الأرض، فلا يمين ولا شرق ولا غرب. وإن ألقوا ضربات في هذه الفترة، ولكن كل هذه لا قيمة لها، لا قيمة لها، فإن القوم سوف يعلون ويكونون أصحاب جبروت. والله لو مو يدخلون عليهم بارجات، لو اجتمع الإنس والجان عليهم لن يستطيعون عليهم إلا مولاي محمد بن الحسن. فلو كان رجال الطالقان هنا حربيين وما تركوا وترا لآل محمد إلا قتلوه وإلى آخره، لبطلت الحكمة. حتى مفهوم اليماني في الظاهر أنه يحرم بيع السلاح، وأي تحريم من بيع السلاح؟ من الآن يحرم بيع السلاح؟ خلي الآن يخرج رجل يحرم بيع السلاح، كما جاء عندي شيء عنه اليماني يحرم بيع السلاح. طيب ظهرت آني غدا وحرمت بيع السلاح، من سوف يهتم لي؟ أو السيستاني أو أي مرجع من مراجع الشيعة، من يهتم لهذا الأمر؟ أبدا. تحريم بيع السلاح تحريم بيع الأفكار الدينية. فالسلاح عند محمد وآل محمد هي الأفكار الدينية، هي العقائد لا غير. وهذه الحروب الذي يتكلم عنها المولى ويحرقونهم ويحرقونهم وإلى آخره، هذه ليست حروب سلاح، هذه حروب فكرية، هذه حروب عقائدية لا أكثر ولا أقل. وجاء في كتاب الطاعة: فإذا ظهر الأمر وقلت الطاعة، أي أمر يظهر؟ أي أمر؟ أيوجد غير هذا الأمر؟ وقلت الطاعة فيكون قد قربت الساعة، ويكون قد قرب انقضاء الدور وإظهار محمد بن الحسن، وأمرها أن يملاها عدلا كما ملئت جورا وظلما. وجاء في كتاب التجريد: والقائل لهم السيد الأكبر محمد منه الرحمة المهدي الظاهر بمكة، يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر، قال: يظهر المولى سلمان يوم الرجعة البيضاء بصورة شاب أمرد، في أذنيه تراكي محلوق وسط رأسه، وفي يده كأس مملوء خمرة، يدعو الخلق إلى توحيد المعنى وطاعة مهديهم محمد منه الرحمة. وهذا هو الشيء النكر عند هذا الخلق. هؤلاء الذين يا أخوان المؤمنين الذين يكذبون عليكم ويقولون أن محمد بن الحسن سوف يكشف هذا الدين، هذا كلام غير صحيح، هذا الكلام غير سليم، هذا الكلام غير دقيق. الذي سوف يكشف هذه العلامات مؤمنين يتنافسون فيما بينهم لا غير. هذا الذي يكذب عليكم يقول أن الكشف فقط على القائم، هو ما فهم معنى القائم. وإن شاء الله سوف أتحدث في موضوع القائم والمهدي الذي ذكره علماء أهل الباطن وقالوا هو محسن الخفي. وأنتم تعلمون أيها المتفقهين من هو محسن الخفي الذي مازج الباب، وهو سلمان لا غير. فهنا الباب يظهر قبل ظهور المولى جل علاه، ويدعو إلى مولاي محمد بن الحسن، يدعو إلى طاعة مهديهم محمد منه الرحمة، لا كما يروج بعض الجهلة أنه الذي سوف يكشف هذا الدين هو القائم، يعني معناه محمد بن الحسن. لا، أهل الباطن يعلمون هناك فرق بين القائم بالأمر الحالي والقائم بالأمر الجديد، يعلمون بين فرق ما بين الهادي والمهدي. هذا عند الشيعة كلها صار داخلة في بعض، المهدي والهادي والحجة وكلها محمد بن الحسن، كلها عندهم أوهام في أوهام، لأنهم جهلة ما فهموا هذه الروايات ولم يأتوا إلى باطن دين محمد وآل محمد. لو جاءوا إلى الباطن لعلموا من المقصود بالمهدي. المهدي رجل كان ضال ثم اهتدى هدية. فالمهم إن شاء الله أفصل الكلام بهذا من كتب الشيعة في كتبهم وفي كتب الباطن بحول الله قوته. ويدعو إلى ولاية مولاي محمد بن الحسن جل علاه الأعلى. فقبل الظهور راح يكون هناك كلام في العلامات، كلام في خبء العلامات، كلام بهذا الأمر، ظهور هذا الأمر، التحدث بهذا الأمر في أزقة الكوفة، حتى يخرج كتابان بالبراءة من علي. هذان الكتابان بالبراءة من علي، أتظنون أن علي ولي الله؟ هذا البراءة منه، أم البراءة من علي الذي نحن ندعو إليه، الذي نقول هو إله الآلهة ورب الأرباب؟ سوف تكون البراءة من هذه الأفكار، وأنتم ترون بوادر الحرب الضروس على هذا الفكر، وسوف تشتد مع الأيام إن شاء الله تعالى.